السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة وصفات وأفكار امرأة عاملة. اليوم جبت لكم واحد الوصفة تاع une salade، une entrée، المهم أكلة صيفية يعني مليحة خفيفة. درت مقارون تاع les pâtes، يعني مقارون تاع روسورات تتباع، درتها بشوية خضرة ب une sauce راني نخدم فيها كيما راكم تشوفوا. درت yaourt nature، درت 3 حبات فرماج، زدت ربيطه معدنوس قطعتها هكذاك puisque راح تترحى، دوك نرحيها بالبغا. زدت هنايا سكرفشت سنينه توم، وهنا كما راكم تشوفوا هنا كنت صفيت المقارون، غليتها وصفيتها وهي سخونة، درت لها شوية مارغرين. لهنا نكمل la sauce ديالي، زدت عليهم شوية زيت الزيتون، شوية ما تكتروش، وشوية خل، قولوا قيس زوج مغارف. الملح bien sûr. زدت لها تاني فلفل كحل، نسمتها بالفلفل الكحل، وتاني زدت لها هنايا مغرف موتارد خردل، زدت عطاتها بنه تاني تهايله. هاد la sauce تجي خفيفة، تجي خير من تاع خير من المايونيز. voilà هنايا درتهم ميكسيتهم bien بالبغا، ولات une sauce يعني سايله. لهنا بعد ما بردت المقارون قطعت لها زوج حبات فرماج، وزدت درت لها هذيك la sauce اللي خدمناها، جات خفيفة وفيها بنة الثوم، جات هايلة. انا بريفيريها على المايونيز، المايونيز تجيني ثقيلة بزاف، même pour la santé يعني شوية معمره بليدان. زدت بطاطون thon تاع الزيت هنايا، درت باطا، حركت يعني كلش، دخلته في بعضه. كما راكم تشوفوا يعني سهلة تحضروها، يعني كيما دوكا وجاي العيد الكبير تقدروا ديروها وتزيدوا مع قليان تقلوا اللحم ولا غير وحدها. انا des fois نديرها وحدها العشاء، يتعشى وتشبع و تسلك. لهنا كيما وريت لكم دوكا maïs تانيت درت يعني petite quantité، وطوماطيش، حبه طوماطيش قطعتها مرصبات صغار كيما راكم تشوفوا. طوماطيش يعني زادت فيها. لهنا درت كنت غليت 3 حبات بيض قطعتهم صغير وزدتهم للخليط. ولهنا كنت فورت الجلبانه وزروديه، درت حبه زروديه كبيرة مليحة وشوية جلبانه، جات بنينه. voilà هاي ليك الاكلة ديالنا خفيفة، تقدروا يعني ديروها في الصيف، يحبوها دراري. شاركوا في القناة والى اللقاء.